السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ هاني الامور كلشي بخير. المهم الاخوان، في هذا الفيديو هذا ان شاء الله بغيت ال maximum ديال اللايكات لهذا الفيديو هذا وال partage الاخوان ال maximum حتى هو، وبغيت شي commentaire يكون زوين. ما تنساوش les commentaires الاخوان، راه هما اللي كيرفعوا عدد المشاهدات ديال الفيديو. المهم الاخوان، في هذا الفيديو هذا ان شاء الله جبنا لكم كما غتشوفوا معنا الريالمي السي 53 256، 8 في ال RAM وكتزيدوه 8 اخرى اللي هي 16 في ال RAM. هاد التليفون الاخوان اللي جانا من بعد الريدمي اللي دارت 256 8 بثمن جد مناسب. هاد الدور رجع على الريالمي. هاد الهاتف الاخوان فيه مميزات زوينين كما كتلاحظوا، مميزات ناضين. اول ميزة الاخوان وهي ال RAM اللي كتجينا ب8 وكنزيدوها 8 اخرى كتولي 16. ثاني ميزة الاخوان، 256 جيجا في stockage. ارا ما تشارجي، ارا ما تحمر، ارا لي الجروبات ديالك، ارا لي التصاور ديالك، ارا لي الفيديوهات ديالك. ثالث حاجة الاخوان وهي كاميرا، فيه كاميرا 50 ميجا بكسل. وثالث حاجة او رابع حاجة او خامس حاجه، المهم الحوايج راه كثروا، وهي ال charge. ال batterie فيه 5000 ملي امبير وكيتشارجا بقوة 33 واط، الشاحن بقوة 33 واط. والحاجة اللي مزيانه فيها الاخوان كما كتلاحظوا هو slim وكيشبه الايفون في الكاميرات ديالو وال design ديالو راه زوين. والشاشه كتجينا ب 6.74 في الحجم ديالها بقوة تردد 90 هرتز. ودابا الاخوان غادي نفتح لكم الهاتف باش تشوفوا ال design ديالو كي داير. تقريبا ال design راه بحالو بحال السي 53 128 6، راه نفس ال design. راه كتكونوا شايفين نتوما السي 53 128 6، ال design راه تقريبا بحال بحال. المهم غادي نفتح لكم انا هاد الهاتف هذا باش تشوفوا ال design ديالو، بقاو معنا. اذا كما كتشوفوا الاخوان، بعد ما فتحنا العلبة ديال التليفون انا نوريكم ال design ديالو. سي 53 ها هو هذا الاخوان، كما كتشوفوا ال design صراحة راه زوين ناضي. كما كتشوفوا ال design ديالو، كتجي معاه pochette، pochette ديالو سيليكون. ها هو pochette اللي كيجي معاه هو هذا، هانتوما. اللهم بارك، التليفون راه زوين صراحه، وحتى الثمن ديالو راه زوين. مازال ما قلت لكم الثمن ياك. انا غادي هادي pochette transparent الاخوان، شتي كي كتجي معاه ناضيه. الثمن غادي نقول لكم دابا الاخوان. اذا بعد ما وريناكم ال design ديال الهاتف وال pochette اللي كتجي معاه، غادي نشوفوا العلبة حتى هي شنو فيها. ها انتم كما كتشوفوا الاخوان، فيها ال chargeur، ها هو ال chargeur كما كتشوفوا. كما قلنا لكم 33 واط ال charge، 33 واط الاخوان، ها هو. وال câble USB، هذا كابل ديال ال charge USB type C، كما كتشوفوا câble USB type C. هذا الشيء اللي كيجي مع الاخوان، ال chargeur وال câble فقط و pochette silicone كما كتشوفوا. اذا الاخوان دابا غادي نقول لكم الثمن ديال الريالمي سي 53 256 جيجا و8 جيجا في ال RAM. هذا الاخوان الثمن ديالو عند الكترو فضل الله اللي هو انا 1700 درهم، 1700 درهم، ومعاه واحد ال cadeau الاخوان غادي نعطيه لكم ان شاء الله مع التليفون. 1700 درهم وغتاخذوا معاه هذا ال cadeau هذا، ها هو صناطات بلوتوث الاخوان الام ديس، ها هما كما كتشوفوا صناطات بلوتوث، هادو cadeau مع التليفون هذا، وكل شيء ب 1700 درهم. غتخلص التليفون وغدي kit Bluetooth فابور. السلام عليكم.